سميرة تعاي سميرة. اجيت اجيت. وين كنتي؟ ما تسمعين ابنك يبكي لو الا تقعديني من النوم. كنت اطبخ ما سمعته، مستعجلة، بقى نص ساعة عن الاذان وهسه ما صار شي، واذا قعدك عادي انت للمغرب نايم. وش عندي قاعد؟ لا اكل ولا شرب، صايم ونايم، هو هذا شهر رمضان. ها عمي خلي يمك حمودي دا اسوي الفطور. ها سميرة شنو سويت للفطور؟ تمن احمر وسمك وشوربة عدس ومقبلات. اي هذا الاكل الزين، عاشت ايدك، كل يوم اريدك تبدعين بالطبخ، مو بس بالبداية وبنهاية الشهر تخلصين هالفطور بس شوربة. ان شاء الله تدلل. شوفي سوي زلاطة اثرميها ثرم ناعم. سميرة سوي حلاوة تمر وياك ومو تنسين اللبن. أذن لو بعده؟ اي أذن، صار له 10 دقائق. لعد أبوك وينه؟ خل نفطر، الظاهر أبوك تأخر. ما تخجلون ما تستحون غير تنتظروني لمن اجي وتاكلون؟ أنت غير تعرف هذا وقت فطور، وين رحت وإحنا جوعانين؟ ليش هذا طبخ هواي مخليت له زيت؟ مو تدرين عندي ضغط؟ لا عمو انا ما مخليه هواي زيت، هذا الدسم للسمك، حتى السمك شويته. بعد شو اسوي سميرة؟ هو سميرة العباس علي كورشت بدانها يالا، شلون ما تلك الجيرة؟ 50 مرة قلت لك لا تدوسين بالأكل وتاكلين هواي. آخ انكسر ظهري من الماعين ايش كثرهن. اليوم اللحم والدجاج صعد سعرهن، كل سنة هاي بشهر رمضان صعدون الأسعار. الله يعين الفقير منين ياكل، أقول لك دحام النوم قلل مسواقك، مو كل يوم اللحم، ايش بيه شرغم والشونذر ناكلهم للفطور. إذا مو لحم ما يقوي القلب، أقول لك رايح أنام للسحور وقعدوني. ايه إن شاء الله. عزة القرآن يقرأ راح يأذن، وين سميرة لسه نايمة؟ ولك سميرة قعدي راح يأذن وانت لسه نايمة، قوم سوي لنا سحور. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح، اشرب الماء. الله أكبر الله أكبر. شوفوا أذن وإحنا بعدنا ما تسحرنا، من باكر بعد ماكو نوم، نسوان فاهية.